بدك اليوم تحكي لأول مرة. ما بقدر أقول لك ولا جملة. ولا جملة؟ ولا جملة. هالقد؟ إيه هالقد. الشيخ بشير جميل أمن العقيد عون على حماية ظهره. بتفتحي مواضيع بتردنا للماضي كثير. تعرفت على العقيد عون عند بشير. جاهز تواجه ضميرك؟ ضميري عندي هون، مش محتاج اشوفه هون. مراجعة لتاريخ كريم بقرادوني، تندم على الشيء؟ اللي صار لما سألك السؤال صار عندك نوع من الدفاع. فطبعا أنا اعتبرتها تحدي هاي. Man to Man مع سمر بوشبل، الليلة 9:45 المساء على ال OTV.